أفضل أن نقول لبعضنا حب سعيد. أنا أرفض الحب المعبأ في بطاقات البريد. إني أحبك في بدايات السنة وأنا أحبك في نهايات السنة. فالحب أكبر من جميع الأزمنة والحب أرحب من جميع الأمكنة. ماذا أريد إلى أبى العام الجديد؟ كم أنت طفل في سؤالك كيف تجهل يا حبيبي ما أريد؟ إني أريدك أنت وحدك أيها المربوط في حبل الوريد. لقد طلبت العديد من السفن ملاذا في ميناء عيوني. رفضت طلبات لجوئها جميعا. سفنك وحدها لها الحق في اللجوء إلى مياه الإقليمية. يحق لسفنك وحدها أن تبحر في دمي دون إذن المسعود. لم أكن أعرف أن الإنسان يمكن أن يعيش إذا قرأ رسالة حب، ويمكن أن يموت إذا أعاد قراءتها. لا تقرأني من اليمين إلى اليسار على الطريقة العربية، ولا من اليسار إلى اليمين على الطريقة اللاتينية، ولا من فوق إلى تحت على الطريقة الصينية. اقرأني ببساطة كما تقرأ الشمس أوراق العشب، وكما يقرأ العصفور كتاب الود. سأقول أحبك عندما أبرأ من حالة الفصام التي تمزقني وأعود شخصا واحدا. سأقولها عندما تتصالح المدينة والصحراء بداخلي، وترحل كل القبائل عن شواطئ دمي، وأتحرر من الوشم الأزرق الذي فرضه حكماء العالم الثالث من فوق جسمي. علمني حبك كيف الحب يغير خارطة الأزمان. علمني أني حين أحب تكف الأرض عن الدوران. علمني حبك أشياء ما كانت أبدا في الحسبان. يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات. يأخذني من تحت ذراعي، يزرعني في إحدى الغيمات. والمطر الأسود في عيني يتساقط زخات يحملني معه لمساء وذي الشوفات. وأنا كالطفلة في يده كالريشة تحملها النسمات. يهديني شمسا، يهديني صيفا وقطيع سنوات. يخبرني أني تحفته وأساوي آلاف النجمات. وبأني كنز وبأني أجمل ما شاهد من لوحات. يروي أشياء تدوخني تمسيني المرقص والخطوات. كلمات تقلب تاريخي تجعلني امرأة في لحظات. يبني لي قصرا من وهم لا أسكن فيه سوى لحظات. وأعود لطاولتي لا شيء معي إلا كلمات. من أجل عشقك أريد هجر الروح. من أجلك أريد هجر العالمين. أرغب في أن تقع شمسك فوق المطر. لهذا سأذهب للقائك مثل السحاب. من دون الحب كل الموسيقى ضجيج، وكل الرقص جنون، وكل العبادات عبء. اخترت أن أحبك في صمت، لأنه في صمتي لا أواجه بالرفض. اخترت أن أحبك في وحدتي، لأن في وحدتي لا أحد يملكك إلا أنا. اخترت أن أعشقك من بعيد، لأن البعد درع من الألم لي ولك. اخترت أن أقبلك مع الريح، لأن الريح أكثر لطفا من شفتين. واخترت أن أحملك فقط في أحلامي، لأن في أحلامي
لا توجد نهاية. الحب لا يكتب على الورق، لأن الورق قد يمحوه الزمان، ولا يحفر على الحجر، لأن الحجر قد ينكسر. الحب يوصم في القلب وهكذا يبقى إلى الأبد. لست ولكني أحبك، وما زلت أحبك، وحنيني إليك يقتلني، وكرامتي تمنعني، وكل شيء يحول بيني وبينك. أقول مثلا أحببتك مرغما، ليس لأنك الأجمل بل لأنك الأعمى، فعاشق الجمال في العادة أحمر. كمقهى صغير على شارع الغرباء، هو الحب يفتح أبوابه للجميع. كمقهى يزيد وينقص وفق المناخ، إذا هطل المطر ازداد رواده، وإذا اعتدل الجو قلوا وملوا. أنا ها هنا يا غريبة في الركن أجلس. إذا الحب أومأ إليكم فاتبعوه، وإن كان وعر المسالك زلق المنحدر. إذا بسط عليكم جناحيه فأسلموا له القيادة، وإن جرحكم سيفه المستور بين قوادمه. إذا حدثكم فصدقوه، وإن كان لصوته أن يعصف بأحلامكم كما تعصف ريح الشمال البستاني. إن الحب يكلل هاماتكم فكذلك يشدكم على الصديق، وهو كما يشد من عودكم كذلك يشذب منكم الأغصان، وكما يرتقي إلى فنن هاماتكم ويداعب أغصانكم الغطة تميس في ضوء الشمس، كذلك يهبط إلى جذوركم العالقة بالأرض فيهوسها هزا. فالحب لا يعطي إلا ذاته، ولا يأخذ إلا من ذاته، والحب لا يملك ولا يملكه أحد. فالحب حسبه أنه الحب. إذا أحببت فلا تقل قد وسع قلب الله، بل قل وسعني قلب الله. قال حبيبي سوف تنساني وتنسى أنني يوما وهبتك نبض وجداني، وتعشق موجة أخرى وتهجر دفء شقاني، وتجلس مثلما كنا لتسمع بعض ألحاني، ولا تعنيك أحزاني، ويسقط كالمنى اسمي، وسوف يتوه عنواني. ترى ستقول يا عمري بأنك كنت تعلم. أهواك أهواك.